السند مش كلام مخصوص، دي أفعال وبتطلع للي بنحبه مخصوص. علشان كده مش دايما يطلع وقت الصلح والصفا، ده حلاوته وقت الخناق والجفا. السند مش بتاع وقت الضحك والسعادة، ده أصله بتاع وقت الألم والوجع والكسر والدموع. السند مش بتاع وانت في قوتك، بتاع وقوعك وضعفك في زنقتك. ساعتها هتعرف مين اللي جري عليك وسندك ورفعك وشدك وقالك اصلب طولك، انا جنبك. قبل يا حلو ما تقول على اي حد انه سندك، اعرف معنى الكلمة، علشان مش اي حد يدخل حياتنا يستاهل ان نقول عليه السند، لان ما يستحقهاش اي حد غير اللي وقف جنبك في شدتك، وقت كسرتك، وقت ضياعك، وقت محنتك، او وقت تهتك بيرشدك، ويوم ما تنجح يقف يسقف من فرحته لفرحتك. السند لما تطفي شمعة أحلامك يوقدها لك، ولما تتعثر خطاك يقيمها لك. علشان كده لو تخلى عنك كل اللي جنبك، هتلاقي السند جاي يقولك سيبك منهم، أنا جنبك. فعلا يا جماعة، ربنا خلقنا في جماعات، ليه حكمة في كده. كان قادر يخلقنا فرادى وكل واحد لحاله في الدنيا دي، لكنه ليه حكمة إن نفضل لبعضينا دايما سند. منش ان كل واحد حبيبك وقف جنبك وانت عارف ان هو خير السند، وقول له شكرا، ويا رب انا وانتو وكل الناس نفضل لبعض دايما سند. سلام عليكم، تتمسوا بالعافية.